وصفة اليوم تليتلي بالدجاج. كاين انواع كيفاش يطيب تليتلي، انا حبيته يكون مفور مع صوص بيضاء وجا بزاف بنين. ارواحو نطيبوه كيف كيف كامل الخطوات. في مقلة فيها شوية زبدة حمصت شوية تليتلي، من بعد حطيته يفور حوالي 15 دقيقة. كي فار شمخته بماء سخون حتى يتغطى، ضفت الملح وخليته يتشرب. من بعد نفورو، يعني عاودت هذه العملية زوج مرات نفس طريقه تحضير الطعام، يتشمخ بالماء ويعاود يتفور، ويقدر يوصل تفوير حتى 3 مرات. عندكم برك الماء اللي تشمخو به تليتلي لازم يكون سخون. والمرقه فيها بصله مرحيه، صدر دجاج وحمص، توابل، ملح، فلفل اسود وشوية قرفه. بعد ما تقلاو مليح مرقت بالماء سخون وخليتهم يطيبوا. من بعد كي يطيب الدجاج والحمص نضيف القرعة، هنا ما كنتش درت اللفت بصح تقدروا تضيفوه، ونخليها تطيب شوية. وفي الاخير نحي هذيك القرعة والدجاج من القدرة ونفرغ التليتلي داخل المرقه. وكنت نقصت من المرق شوية على جهة باش اذا نشف نقدر نعدلو كيما نحب. طبق التليتلي الجزائري ولا اسمه الثاني لسان الطير، وصفه تشهي وتشبع، سجلوها عندكم وتفكروها مرة على مرة طيبوها.